الدجاج المستورد بعد أن كان ضيفا مرحبا به على المائدة العراقية تحول اليوم إلى عدو لدود بعد قرار الحكومة إغلاق باب الاستيراد والتوجه نحو المنتج المحلي خشية أن يكون العراق مكان حلقة جديدة من مسلسل إنفلونزا الطيور، خصوصا مع توقعات انتشاره السريع وصعوبة إيقافه. هناك مخاوف حقيقية في الشارع العراقي وعند الإنسان البسيط في المجتمع العراقي، وفي ظل الظروف اللي يعيشها حاليا من انتقال هذا المرض إلى داخل القطر. والمخاوف هذه تنبع من انفتاح الحدود بالدرجة الأولى، وعدم وجود الضوابط الصحية الكافية لمنع انتشار مثل هكذا مرض، وعدم مراقبة التجار بصورة كافية، لأن كما تعلمون أنه الحدود مفتوحة والمواد تدخل من كل البلدان المجاورة للقطر. قبل أن تصل أعراض المرض وصلت تداعياته التجارية، فأدخلت السوق المحلية باضطراب متزايد تزامن مع شدة الإقبال على لحوم الدجاج المستورد. خلال الفترة الحالية فانخفض سعر الصنف المستورد وارتفع نظيره المحلي، فيما المتاجر العامة تشكو التذبذب. يعني التاجر كنا انا اسوق منه وباقي المحلات اهل المفرد احنا نسوق، تاجر يمكن يصرف يوميا فد 100 كرتون، بينما هسه بهذا الوقت من صار هذا الخبر مرض انفلونزا الطيور لحد اليوم ما اعتقد يصرف يوميا 10 كراتين. احنا كذلك اهل المفرد من نبيع قبل كنا نبيع فد كرتونين 3 كراتين يوميا، هسه ورا هذا الخبر نصرف 3 دجاجات 4 دجاجات يوميا، فاختلف السحب اختلف عندنا الصرف ماله، بس الاسعار باقي على وضعها. وبالنسبه للدجاج العراقي زادت اسعاره تقريبا يتجاوز $1. صعوبة المرض دفعت باتجاه البحث عن بدائل المائدة اليومية، بعد ان كان حجم استهلاك المنتج المستورد يقدر ب50% من حجم اللحوم الحمراء والبيضاء، كون سعر الكيلوغرام الواحد لا يتعدى $2، بينما غريمه المحلي يزيد عن ذلك $1.50، وهو اخذ بالارتفاع. حتى نتفادى هذا الموضوع نلتجئ الى اللحوم العراقيه لانه ذيك اللحوم بعد ما نقدر نستعملها، لانهم قالوا انه راح تدخل انفلونزا الطيور للعراق، فنلتجئ الى اللحوم العراقيه. حتى تغيرت تغير بالاسعار، صار انه ارتفعت الاسعار الوطنيه، والاسعار اللي راح تجي هسه احتمال راح تنخفض. المواطن بدا يتبضع الدجاج العراقي اللي هو صعد اضعاف الاضعاف، وكذلك البيض العراقي اضعاف مضاعفه، مما دفع المواطن هم يتاثر تاثير فعال رغم الظرف الصعب اللي يعيشه العراقيين. ضعف اداء مشاريع الدواجن خلال السنوات الثلاث الماضيه وعدم تمكنها من رفع منتجاتها عن 1500 طن سنويا من اللحوم البيضاء ونحو 950 مليون من بيض المائده جعل بوابه الاستيراد تفتح على مصراعيها لتعويض النقص الحاصل في العرض، الا ان ضمان التوازن لا يمكن التكهن به مع امتداد فتره الترقب والوقايه من مرض انفلونزا الطيور. انفلونزا الارهاب، انفلونزا الفساد الاداري، انفلونزا الازمات الاقتصاديه، واليوم انفلونزا الطيور، كلها تبعات خطره لوباء اسمه الاحتلال، تكثر نوايا مكافحته بينما تنعدم الافعال. رائد نبيل، CNBC عربيه، بغداد.